السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوان. الموضوع ديال اليوم إن شاء الله غيكون على الزركون. الزركون الإخوان، كاينة تقريبا 4 ديال الأنواع أو 5، عفوا، 5 أنواع كتشبه الألماس، أو الطريقة كيفاش تتعرف على الألماس أو لا الزركون أو المازونيت أو الكوارتز أو الكريستال. الإخوان كما كتلاحظوا، شوف الجمال ديال هذا الحجر، هذا الزركون. شوف الإخوان، والقساوة ديال الإخوان كتراوح ما بين 6 درجات ونصف حتى 7 درجات ونصف على مقياس موس. الكثافة كتكون من ربعة فاصلة 6 أو لا 4 درجات 7 8. الجودة ديال هاد الحجر إخواني الكرام هي، أو الكثافة ديال اللي مزيانة ومطلوبة هي 4.7، 4.8 درجات على مقياس موس، على الكثافة ديالو عفوا. يعني الكثافة ديالو كتكون.